السلام عليكم. هلا. عليكم السلام. اقول لك خالي، بيبسي عندكم؟ نستلم البطريق اكو؟ والله يدوخ هذا. الاندومي وين؟ اقول لك ترى انا ما خلقك، خذ ولا ظل تسال. السلام عليكم. عليكم السلام، يا اهلا وسهلا. شنو هذا؟ اريد بيبسي. بيبسي؟ والله مكانك، انا اجيب لك بيبسي. شكرا. لا يا زاحف. ايش قلت لك؟ لا، قصدي ماسح. اسكت لا امسح كرامتك. اريد نوتيلا. نوتيلا، اصير لك نوتيلا. شكرا. انت بعد لا تتعبين نفسك تجين، اعطيني رقمك وانا اوصلك اياها للبيت. يا يابا. سجل 0783334353. خال، انطينا علاقه. امشوا لك، ماك علاقه. اليوم انا اعلمك. تفضل، منو؟ اقول لك عين، انا ابو المحل هذا اللي اشتريته منه قبل شويه، اخذت لك غراض وياي للبيت، تجين للبيت؟ ها؟ مو عيب عليك؟ ما تستحي؟ هسه راح ادز لك اخوتي. اذا بيهم حظ خلي يجون اخوتك، الا اطيح حظهم. تحارش بختنا اليوم، انا اعلمك. ولك انت ما تستحي؟ ما عيب عليك؟ والله ما مسوي شيء. السلام عليكم. لا هلا ولا مرحبا. هاي صاير بيك؟ ايش عيونك؟ امشي لك، ما بيعك. بسيطه. سمع، اقول لك. شو تريد ولك؟ شوفي، ذاك اليوم جو اخوتك وضربوني، هاي المره الا اخطفك واخذك للبيت. انت ما تتوب؟ صدق ما تستحي، الا ادز لك اخوتي هسه. ذاك اليوم ما متغدوا ببسطوني، اليوم ما كل مطي، ذا يجون الا سد المحل عليهم. خوش، انا اعلمك. هذا فعلا ما يستحي، امشي انا اعلمه. ولك انت فعلا ما استحي. والله ما مسوي شيء، الله لا يوفقهم، والله كل شيء ما مسوي، والله بريء. تريد تبيع؟ امشي، الله لا يوفقك، كل ما اطردك انبسط.